شوي خوي هذا كفاله مال الفطومه متولع على ساعه اعطيه الله يسلمكم شيء هالحاجه تحبين تقولي لها والله بدي اشكرها على المجاملات هاي اشكرها على المساعده مالتنا والله يوفقكم ان شاء الله يوفقكم هي كفاله الفطومه اي شلون عمو يا صبتي شاطره الحمد لله الشكر ان شاء الله نشوف النتيجه